Coucou البنات، مرحبا بكم البنات مرة أخرى في قناتي Cuisine Fifi. رانا متواصلين مع التحليات الصيفية. اليوم جبت لكم flan المقاهي اللي راهم داير حالة في مواقع التواصل الاجتماعي. شوفوا ما شاء الله الوصفة هذه سهلة وبسيطة وبمقادير مضبوطة موجودة في كل البيوت الجزائرية. البنات جبت لكم انا هذه الوصفة، بغيتكم تجربوها parce que هذه الوصفة البنة خيالية. شوفوا هنا الشكل تاعو كيفاه جا fini ما شاء الله. هذه الوصفة ناجحة باذن الله. نبغي كل وحدة يفوت عليها هذا الفيديو تشترك في قناتي، ونشكر البنات اللي راهم داعميني في مشواري. البنات الفيديو هذا بغيتكم تتفرجوه كاع وما تنساوش ال j'aime وال partage، كل وحده تخلي لي commentaire باهي كيما هي. سلام، لفيديو قادم.